وهذا واحد ال message من اسفي، من عند ولاد اسفي، عبده. ولاد اسفي راه معروفين بالنفخه، النفخة النفخة، النفس على الخنافر. ميمي كتقول لهم انا خصني مرا طيب لينا كسكسو. اسفي وقادر مراكش كامل يهبط الاسفي ونستفوا لهم القصاعي ديال الكسكسو، يهبطوا لهم من البيار ومن الكورس ومن الثانية ومن الجريفات. حذاري ثم حذاري من واحد العدد ديال les tiktokers اللي كيجيب واحد كيقول هو يا الدعم، وكيجيبوا الفيديوهات بداو يصوروا وينشروا. ولاد اسفي راه ما قابليناش. جيتي تفقد الاحوال، مرحبا بك. جبتو شي اعانه جيبها مستورة وعطيها مستوره، مرحبا بك. باش تجي هنا تصور وتنشر، حنا راه ما خصناش من ناكلو. ونزيدكم واحد الكلمه، تحية كبيرة لولاد المدينه، ولاد اسفي، ولاد المدينه، الرجال اللي بينوا، ولولاهم لكانت الحصيلة ثقيله. ولاد المدينة اللي شمروا على دراعهم ونقاو وعتقوا وناضلوا وكافحوا، رغم ان الليلة الاولى باتوا الاهالي في الرعب وطفى عليهم الضوء. وانا كنعرف ماروك شيمي عنده جروبات ديال الضوء، الشعب قادر يشري ليهم المازوت. كان يهبط groupe ديال الضوء وضربوا ثلاثة البروجيكتورات ولا اربعه. راه ما نرضاوش نطلبوا الشمع. فاش هبط الماء كاينين تما آلات حدا قصر البحر، كانوا يضربوا داك السور ويدخل الماء للبحر، تا الماء اللي هابط تمشي للبحر لو كانت اليقظة. وحاجة أخرى شنا هي؟ دوك الحوانت اللي مشات ليهم سلعتهم ورزقهم، وجاو دوك صحاب الإنعاش غا كيجمع بالتراكس وكيلوح في النفايات. كان داكشي خصو يمشي لشي مستودع تضرب فيه الشمس، يمكن فيه رسومه، يمكن فيه وراق ديال الناس، يمكن فيه حاجات. الذهب كيعاودوا ليا انا، لقاو الناس خارج ومرامي.